اخوات كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى تكونوا كلكم بخير وعلى خير وبصحه جيده وباحسن الاحوال. اليوم نهار جديد وفيديو جديد كما عودتكم دائما في جديد. اليوم جبتكم معايا فلوق قصير هكا صغير ثاني فرحه ديال ستي فاطمه. بغيت نقرب لكم شويه من الاجواء الممطره اللي كاينه تما. تبارك الله، شوفوا الشلال عامر بالماء ما شاء الله، تبارك الله ما شاء الله. كما كتلاحظوا الجو زوين بزاف. كنت في الحقيقه ما كنتش ناويه ندير لكم فيديو، ولكن كنت شفت هذا الجو هكا زوين عجبني، قلت علاش لا ما نشاركوش مع المتتبعات ديالي الاوفياء. كما عودتكم دائما نقول لكم ما تنساونيش من لي لايك والبارطاج، ولا كنتوا اول مره كتشاهدوا القناه ما تنساوش ديروا ابوني باش يوصلكم كل جديد. هذا نفس نيت الشلال، غير انا بكري كنت صورته لكم من تحت ودابا طلعت الفوق. وهو نورمالمون هذا الماء دائما كيكون هنايا غير بواحد الكميه قليله، ولكن دابا مع صبات الشتاء كما كتلاحظوا الماء نيت راه فيه لون تراب، يعني مخلط مع الوديان، داكشي علاش عطى هذا اللون هكا ديال التراب. ولكن تبارك الله منظر زوين ما شاء الله، والجو اكثر من رائع. انا قربتكم من الشلال، جيت تحت منه تبارك الله عمرني بالماء تبارك الله ما شاء الله. الماء بارد تبارك الله، قربت منه بزاف، ها هو الماء عند رجليا، رجلي كيطير عليا الماء. ما عرفتش واش غيتسمع الصوت ولا لا. طلعت فوق الجبل باش نعاود نصور لكم الشلال بعدا راه ينحي مع الصوت تاع الماء ما كيتسمعش مزيان.
دابا البنات وصلنا نهايه الفيديو. هاد البلاصه نقول لكم السلام عليكم، الى الفيديو القادم ان شاء الله. ما تنساوش ديروا لايك، شي كومونتير يكون زوين، واللي كيشاهد القناه اول مره ما ينساش يدير ابوني باش وقت ما كان شي جديد يتوصل به. الى اللقاء مع فيديو جديد.